اليوم جيناكم على الريزريات. عنا الريزرية ألبو شاملة وعنا الألبو العادية. هاي الألبو الشاملة بتاخد كل الطناجر، ستانلس، ألمنيوم، نحاس، كل شي بتاخد. صورها. عنا تشغيل هون كل شي، هاي الكبسات وش قد ما بدك بالحرارة والسحب بتعايرهم عنكم. وشاشة ألبو هاي العادية، شاشة ألبو هاي العالم يعني أغلبيتها بتعرفها، ما بدها شرح. هون عنا التطفاي والتشغيل والعيار، هون العيارات على النظامية إجباري هاي بدها تشغل لأني بتسحب 9 أمبير. وهون كل شي زائد ناقص، هاي كل ما بدكم ترفعوا العيار بيرتفع سحب الطاقة. هاي بتاخد كل شي وهاي بس على الستانلس.